السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بصحه جيده وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. هذا اليوم جيتكم بواحد الوصفه اللي زوينه بزاف وفعاله للبرد. بالنسبه للوليدات الصغار كيمرضوا بزاف هذا البرد، وبالخصوص الوليدات الصغيورين التربيات كيأثر عليهم شي شويه. ما كتبقى الدواء كيأثر عليهم. والله ما احسن يطلعوا تطلع الصحه ديالهم مزيانه بلا قوه الدوايات. كتشدي اللفت، كتحكي اللفته ديالك مزيان، كتزيدي عليها شويه ديال السكر، كتغطيه بالسلوفان، كتخليه يرتاح. من موراها كيطلق واحد الماء. هذيك السيرو اللي كيطلق كتولي تعطيه للوليد ديالك على راس الساعه. كتخليه يطلق شويه باش يطلق هذيك الماء ديالو. كتولي كل ساعه كتعطي الوليد ديالك معلقه. هاد الوصفه هادي راه قالها الدكتور جمال الصقلي. تقدروا تدخلوا تاكدوا، راه وصفه زوينه بزاف وفعاله وعن تجربه. وكنتمنى نفع الامهات، حيت هذا البرد هذا راه هلكنا وهلك وليداتنا، ونتمنى الشفاء للجميع.